لما تيجي تحسب الزكاة فاحنا عندنا حاجة اسمها شروط وجوب الزكاة. أول حاجة شرط النية، إن أنت يكون بتخرج الفلوس دي بنية إخراج الزكاة، لأن عندنا نية تانية الصدقة. طيب رقم اتنين، عندنا حاجة اسمها النصاب، والنصاب هو الحد اللي لما المال اللي معاك يبلغه أو يوصل عنده يبقى الأموال دي خاضعة للزكاة. النصاب ده اللي هو ما يعادل 85 جرام ذهب عيار 24. رقم ثلاثة حاجة اسمها الحول. الحول يعني انت اول ما الفلوس دي بلغت النصاب بنسميه تاريخ ميلاد الزكاة، بنبدأ نحسب سنة هجرية، ولما تعدي السنة الهجرية دي بنيجي في اليوم ده نشوف الأموال اللي معايا ما زالت بالغة النصاب ولا لأ. لو ما زالت بالغة النصاب بنزكيها بنسبة 2.5%. لو نزلت عن النصاب خلاص يبقى أنت كده خرجت الفلوس بتاعتك وقلت عن النصاب، وبالتالي غير خاضع للزكاة. الشرط الرابع شرط الملك التام، وشرط الملك التام ده الفايدة بتاعته في حاجتين: في البضاعة، إن هي لازم تكون بضاعة رائجة، يعني لو عندي عقار لازم يكون ليه سعر وبيتباع، لو كاسد مش عليه زكاة. او تكون الديون تكون ديون جيده، يعني عند حد انا متاكد ان هي هتحصل منه، يعني لو ديون مشكوك فيها هتخرج بره الاموال الخاضعه للزكاه.